سكاد كمل غاول في الكومبا ديمقراطيك دي الجزائر. لا فيديو يعدان هضرت دا شي قلاقن كنا كومبا ديمقراطيك هذا يوض غا البغيس نند بلي لا قادرين حقيين يسعان النية يتبع حاشا يسقداش حاشا غفتو دارت تمورث وحقينا كي هذا بدنا لا سوسيتي سيفيل إلا نسعى ثقمات الدوكل اي إلا دي غوبير مورو ايدونتيتير نغاين لي غوبير يعني تنس دوكلن إلهان العوايد إلهان تمورث أكل لا سوسيتي سيفيل كي أتعاون حقين أتيد رفضن ذا شو الساكن زمرة تيدناني غا في الحالة الجزائر انظر بلي ليطا الجيريان مودرن يولد قسمي كان يستقل الجزائر نظر بلي الكومبا بوغ لا ديموكراسي يبدا قبل الاستقلال يبدا سمي يتناغلي مجوهد بدات نوثني قال قادي يبغان اما كنت تبغى لا ديموكراسي سي لي بوليتيك راه يحكمن نا ويظن يبغان باللي سي لاغمي يقلق اتحكم نزرى باللي منو غادي قبل الاستقلال يصاوض غا الموت نعبان رمضان اترحم ربي من بعد ما تقوض الاستقلال منو غادي يكمل وين كي سامبوليزا منو غادي ذا يتحمد من بعد الاستقلال ام كي قعرض هذه الناغي قاد يبغانا نخدمن لو بارتي يونيك الناغ الارمي اري حكمن السنة ندا تقوض تالوف تمكيت في الدعوة بن بلا من بعد بومديان أدنى نهضر أكثر كرا قول كان في بومديان الحكوم بومديان بومديان يستنفع عطاس دي الشيعة ساعات يقراولا الجزائر دي الدونيث لو بريستيج دو لا ريفولوسيون الجيريان الجزائر ساعات تصل القدر غاف تيقراولا ينس تيقراولا ثمقرات وبومديان سي فغي ديالنا كاين سا ديشارج il avait la stature de l'homme d'état ركزا كيني لو كان نميز يعني غابيدمون سكرا قوال كان الحكومينس انا في سي فغي il avait la stature d'un homme d'état انا في ديالنا كاين ركزا كيني ماشي دام كرا الحكم تمورا من قارة حقو عرفنا ميم دو تير موند اون افريك وريفنا القصور ديال الجزائر وريفنا القصور ديال برا اسمي قموت ونسلا راه بلي جات دي كونت افيك دي مليون دو دولار ديال لا سويس نغندا نظن مي سي تانوم كيافي ليديولوجي ليديولوجي نتايا بالك ونزرر السنية نغالا امكي تيخدم معناها نفس وكاكو كيتفغني قبل الجزائر لو بارتي يونيك لو سوسياليزم ما كتخدم dans les républiques populaires des pays de l'Est et puis le panarabisme يخدم ديال الجزائر يتسمى سذوكرت avec l'idéologie نس سذوكر les défauts des régimes des pays de l'Est à parti unique les défauts du baptisme le panarabisme غاساك نعرض هذا دي سبت ثامورث يبنى لي زونيفرسيتي يبنى لي ليسي يبنى لي كوليج اين ما يكزمر غاساك من بعد ليكول الجيريان ثوغال تفرد شويه ديريت لا معنا عطاس ديال يدسو في ليكول الجيريان من بعد الاستقلال الساكيني اثني دار خدم دير كل دي برا دي العباد ديك حارشن دي العباد اكس الحول ميم لي سيفيل سما ديال كندا ما ديال فرنسا لي سيرفيس بوبليك أغبل النظام ديالنا الحكم بومديان يتسمى أجدود أماكن اللي تي باي ماتور اللوفان إلى قراس نفك أول يغبلان الحكومات اللي يقوان مري اللي نثبت في الكولت دو بيرسوناليتي ثبت غافيون العبد أجدود أكو سعر ولا ديني أسمري متلعب داكي سي تو كي سيكرول أور دون تو لي زيتا مودرن la meilleure défense ذاك مري لي يزور مري لي يقوى مري لي يدوكل لي ريجيم بوليتيك ديال الوقت كي ils sont attaqués de l'extérieur par des états puissants la meilleure puissance c'est pas les armes de تاغن يوعدوهم برا la meilleure défense ذاك ما ريلي دوكل ذي الحكومه ينس وراك دود الجزائر سي فري بومديان يحسب ما كد اللوفان يفو ليدوكي إلا كان هذه تصفيق
le régime algérien est symboliquement s'est écroulé. L'avantage de Boumediene de l'Ouaqtis, c'est que le régime algérien il avait le visage. Vous حكم Boumediene. Où il n'y avait pas de clan, en fait, ils se voulaient que le حكومة الجزائر الفرنسية سمين يقموت. قسم يقموت على السنة زمان دين الحكومة الجزائر وسعار وذم. سي دي كلون تمسفهم نقول غير السفرة السوداء عند العبد كان يقصدن باللي غادي يبدا ديال الحقيقة ولاش البريزيدان ديال الجزائر يقسع الحكم يقسع Boumediene. يموت Boumediene. Il y avait les inconvénients à la fois du parti unique, la dictature, l'autoritarisme, la police politique, la lutte entre les clans du pouvoir. Donc il n'y a pas une initiative unique où les efforts c'est dans ces conditions qu'a eu lieu le printemps berbère d'avril 1980. C'est le premier événement de lutte démocratique dans l'Algérie indépendante. نكينو منا باللي ان événement politique ماشي يزمر هذا يضرو كنس العباد. Il a دائما un contexte politique, un contexte sociologique باش un événement d'une grande envergure puisse avoir lieu. إذا جينا مرة نكرقوا le printemps berbère أنا بلي العبد يبغى نسونسور كوم مولود معمري ماشي من ولا. Tout acte de censure est condamnable. Mais un acte de censure est beaucoup plus condamnable lorsqu'il affecte une personne qu'une autre. مولود معمري يجي ماشي من ولا. لو كان دينا غاولا في مولود معمري à 3 niveaux. أدينير باللي au niveau international au niveau de l'humanité. مولود معمري c'était un humaniste. مرة دينا c'était un humaniste de كل شيء. مولود معمري était l'humanité à lui tout seul. Marakarna Mouloud Maamri au niveau de l'Algérie, Mouloud Maamri était un patriote. Il était l'Algérie à lui tout seul. Marankarna Mouloud Maamri au niveau de la Kabylie, أماكن سيناتار بربحة في سي الحفيظ غار الشيخ محمد والحسين يروح يقود الميثاق غاسكن يغرى غاسكن. Il avait l'esprit rationaliste de la modernité. لا معناه يسقدش في سي محمد ويسقدش ديغن غف الشيخ محمد والحسين. أركز كيني مصوضا أسك سنوال لو كاين نود نكيرا نكون يمرن هذا المكثنا الذكرن داو ثم قبري. الحاجة النظام ديالنا كاين يعاونون لو برانتون بيربير سي لا سوسيتي سيفيل يمرن تدوكل ونسعرتي شرورين. لو كومبا ايتي ان كومبا بوليتيك ايكدود الحكم يافي با مازالو ثنا سيت ان كومبا ايتنيك ان كومبا ريليجيو مساكي فايقين يدركر. L'événement a eu des répercussions internationales. Toute la presse mondiale, c'était un fait unique qui a même surpris, je suppose, le gouvernement algérien. D'ailleurs, il n'a pas réagi immédiatement. وين ميتشفيق puisque j'étais étudiant دينا وحضر ذي حبيبن إلا encore sur Facebook à toutes les assemblées générales ورنوكذرة. Il y avait une ambiance surréaliste. أتفرض l'université de السنة بقرا ديال الجزائر البارتي يونيك المجاهد الشعب ذا يقلان أتكشم غار دينا. Il y avait une ambiance de fraternité, une ambiance révolutionnaire ولاش الخوف الغاشا كالدرن des débats d'une grande maturité politique ماشي دا مساكين ولاش تشرورين ولاش تحرايميت. Le combat était un combat purement démocratique. ونتساكاوالي ولي يخصم لنا اللعيبه تروحون من جماعه د لا سيكوريتي ميليتير د لو اف ال نروحنا نهضرن لو باك سيلا في دغوا لا بارول يقرر باللي عندنا قارتي تبعنا نساعد هذا وندي برا ولا قرا نخدم منو غاكي ومن بعد نروحو وثنا معنا نوكذا والو قبل ولا من بعد. C'était la pierre angulaire du combat démocratique
de l'Algérie indépendante. من بعد يجي évidemment le combat s'est poursuivi, mais Maït Ahmed il a essayé de poursuivre le combat à l'extérieur pour lui donner un sens politique, une réalisation concrète. Le génie du régime algérien مخلفا les régimes politiques النظام. لو كان قربنا عليه au régime algérien نعرف باللي بنا عليه يتغيل à l'ère d'internet et de la parabole اللي يحكم sur la presse unique, c'est le journal unique. يصوض الجزيرة du Qatar, le pays insignifiant qui n'a ni histoire ni avenir, souffrante et vite morte. الحكومة الجزائر تزرع غني ذات قوض ثالوف تزرع دي غنا كاين لو ريجيم دو ديموكراتي لو كومبا دو ديموكراتيزاسيون يبدان دون لي بيي دو ليست يبان ناس بغان لو بلوراليزم بوليتيك بغان لو بلوراليزم ميدياتيك يبات نخدم il faut vivre avec son temps mais l'essentiel نكون يطفن الحكم on va essayer par tous les moyens de garder le pouvoir امكان خدمن الا يون il était dangereux pour eux Aït Ahmed, il fallait le neutraliser. ماشي دات نغامزي كما كنا غنكرم بالقاسم مع بن رمضان وزبير ديال الوقت ils vont se discréditer davantage. Il faut faire le vide autour de lui. يقادو نزميراتنا أذمثن يقادو نزميراتنا غاثنا مسيلي ما يموت juste avant le pluralisme de 1988 نغطو 1987 مسيلي ما نغانت ماشي نغانت على خاطر قواذ نمسيلي نمسيلو يتصاوضر الحكم باش كنا يتحمد ويتصاوضر الحكم يتحمد كي حمل انت كيزيرين ماشي حاشا القبايل وماشي العبد راه ثغور يتصوروا الحكم لغايه تصورني سردين تصور الشيعه الكازاكي وكذا يوضر الحكم وزبرنا راه سنين ما كان الاسلام بوليتيك وزاد دونجورو ميم تربح من لي زيليكسيون داو نتنكس ورقازا كيما يقضى الحكم غادي يخدم الحكم اكن الى غادي يفكا والي وقدود غفاياكي الفالي نوتراليزي مسيلي نغانتي قادي لنا داخل سننتن زران دا شرا خدم من يسن وزران تقول لا ترى سنون دينا تطف اشوغر خاطر يقاد راه غندي ثمورت سحان الشيعة ومن انت القبايل تعدان دا الحبس وكين وغالن وغنتنا مي زمارن إني غما طاويض أمر لوفانا تحلاوات أطاويض رقم الناس نهات المرادية الباري دي غوفيرنمون الشيعة يسورديين الحصون وغالن جانا يتحمد فرقن لو موفمون ديموكراتيك كي دوفي سو روغروبي اوتور دا يتحمد فرقنتن يقيم دو الإسلام بوليتيك بور فير لا ماجورتي ونا يسهل أمكانت نكسلو كل السواغيين يقدران نزرن بعد داش يقدران عندها يقول الملتي بارتيزم الجزائر اثنا الساقي الحكم كيف غاسلات الفوت غاسلات لي زيليكسيون غاسلا لي بارتي نيكستي لي بارتي واقيلا الجزائر معنا السيستم اي لو ميم ذاك كو دفا في السويعد عندها تقول الحاله انا في الحكومه الجزائر ايفولي موم دون سون ايديولوجي زمر غادي كونتريرمون سكو دي لا فوس اوبوزيسيون كوساكي الحكومه الجزائر كوسميك بوم ديالي نا با ديديولوجي راه سقنا راه اسلاميست الحكومه كوساكوز دوقع ولا دي ثيل سلبت ولا دي تعرف تايد سيهمان دي الحكم اكد وين تتبع غاسا تبدل وتبدل راه خاطر يذوذ التصيوض لا غروند ماتوريتي باش يدافع ماليس غادي يحكم ماذا الى الحكومه الجزائريه ليفولوز كان راه الطفل حكم ثقيمة لوبوزيسيون ساتيليتير إلا نقلحون نيجيس البعيد دا سفسدن يعني العقلية دا سفسدن القرآن هادي أما كنت داير لا فيديو يعدان ما لا سفسدن حقيين أسفسدن السنة دي يغال مقرا أكثر على خاطر تغال لا سوسيتي سيفي لا تقضى على ياس السنين ماذا يلو ديالي ولا دي حقيين سفسدن والسيكتا مرتاكين إلي كورompu dans le sang dans son ADN وزمير راه كنت تخدم في الصلاح داخليس لي زوبوزون يجيو غالن كواكن ils sont tous aussi corrompus راه تروحون الحكومه اسنين تركب ماكدو ذاكي كرا ديك السن قرنس تشتاق شوط كنا نركبوا هذا الكوري كرا قويا قرنس ديك الحكومه باش نركب نكوني
وتروحونا الحقيقة أسيني وجدود غير كسلحي فلاك عاد ضد سنيف تفانتازيك باش كنت أسيومي طون ديستان غرزة الحاجة ثم قراتي خدمنا أكثر العقلية وديريت ماذا إلا الحكومة الجزائر elle est seule responsable de l'état économique, scientifique, de l'état éducatif de l'Algérie, de ses écoles, de ses hôpitaux, de ses usines. L'opposition est seule responsable du désarroi de la société civile. Tous les repères moraux, sociaux, identitaires de la société civile. استفسدنا لونفير هاد فكر مثل دا شو دا استفسد لونفير الحكومه مثل تقارد زيك هسا قلت القراره ما تقارد زيك امزرو الجزائر يبدا اسمي ديكود عقبه بنو نفع وكين يقارن امزرو الجزائر يكفى اسمي ديكود عقبه بنو نفع كرا خدمت لي ديناستي بيغبير من بعد كرا دينا الرنتا دي روحها ماضو ويسعرا القيمه la société civile, il n'y a plus de lien social. Il y a les étrangers à soi-même. Il y a les barrani imanis, il y a les barrani, il y a les zairi النظام, il y a قبيلي النظام. La fausse opposition, qui تناغن زعما لي وهابيست, تناغن زعما لي باعثيست, mais غنزار دي là dans leur démarche خدمن كيف هم لي باعثيست لي وهابيست. Je m'explique. Une identité, une religion والزميردارة أكن تبغى تساعدها ونسبرها والزميردارة تصنغ حاشا ما تخدم ذا جينوسيد فيزيك ما كان يبغى تخدم مثل لي جويف ما يلو الزميردارة تنغ une identité une religion d'un groupe humain quelle que soit la religion خاطر la religion كاين l'identité اللي existe c'est العباديس باش تصنغ إلا قد تصنغ داخل من السيك تخلق ذي السيك تغرغر إلا قد العبادة تروح ذا سنتروض العقل دنوث نريس دار من ليدونتيتي نسنا لو ريليجيون اللي بعثيس ذاني خدمني لا غروند سيفيليزاسيون عرب الرند سيت اون ايديولوجي مرة ترضي اون ايدونتيتي سيت اون ايديولوجي يبقى زمرتا الغشوك زمرنا تنغن ولاش العيب الوغ كعرب وزمرنا تنغن اون طون كعرب خاطر سي سخي دو راسيزم ان مسلمان غا ان كريتيان tu peux pas le tuer en tant que tel parce que c'est du racisme. Mais ما تعرض ta religion comme une idéologie et ben غاشوك زمرن اتنغن خاطر c'est toi qui l'a transformé en idéologie. ما سمك ظن لي وهابي استفسادا في سبيل الله يبقى ذنك استفسادا تيسلم تسدخل. هسا كي نقول je suis désolé je vais me faire des ennemis mais نصور le combat identitaire نرث c'est une idéologie. On pratique le racisme en son nom. نكره هوية dans son nom. لا نكره خدمة c'est un fonds de commerce. يقول وين يقولون le combat identitaire au lieu d'y تجمت pour fédérer les gens et ben يغالي الصفراق الغاشي يونور يعقل ويض. كرا اللي غدا في فرنسا la justice c'est l'institution la plus intime d'un pays. أدي حضر وسن les fêtes de fin d'année Noël المحالة المصفرق ونقرر joyeuse fête نغ joyeux Noël alors que nous on est entre professionnels وين مرة ثاني ذا كورس رد ذا شوت يزم الحادو ذا يدين السلم ذا يومين ران ذا مسيحي لما على ثمورتك تسعى الهواية إلا وين تيسدوكلن ولاش العيبات ثاني ضيون دي فرنسا 25 ديسمبر joyeuse fête نغ joyeux Noël صوضا لقبيل الور كشفي غادي تمزيو العيد ثم قرط العيد ثم شطوح تيمغري وانتي مقرانين هذه اللي غاشي نوغنا داوض العيد هاد فرونا ذ مغفار اداوض وسق مغفار ثمورت القبيل مرات تفجيج ولا شي تاكسين تروح فوضى راد نغفرتي وليين ولا تجور يحسبوا ربي تشبيحات يقضوا الوقت قبيلي موسين راه قبيلين العقليه هذه صلحه سنين مبروك العيد قضت الشرور ماشي غيسدوكلن ولاش سدارمن tous les repères moraux, tout ce qui fait le lien social, c'est vraiment au nom de l'identité. أشي دي قيمنا الساقين sur le terrain du combat politique. قيمة الحكومة
الحكومة يجي أما كان يدنيغ وزمرات ودلت داخل مرة نزرا كوين يخدمن العقلية والموت نبودياف il prouve de manière absolue بلي الحكومة يقول زمرات تبدل سداخل لوبوزيسيون يتخلقن بدات نوثني اثن نزرا اني ذا تقول والحالة الساقي على فوا au niveau international et national العقلية ماشيد ذي لوان تيغراولا au niveau national مثلا النقد باللي لا سوسيتي سيفيل وزميرة راه كسنا سيفادن وزمير ولا تبيب بين ما ناس مسكيت ولا تبيب يحقينيس où la société, où la situation internationale est d'une instabilité absolue, il y a une recomposition géostratégique qui se déroule. l'ثمورة مقريت زمرت غليت الساقي وزمرت هذا حكمت مدنا ما يظلين الغشرة السقسين كان دي زوبسيرفاتور السقسين كان ماذا إلا غليت واحد ست نهار سدوت اليومانيتي يلسد ثمورة مشطوحي توغالت مقريت الصباح ثمتي تهدر في ضيوف تمور تسدر من تاك ولا ليبيا لا سيري لو يمن تيمور النظام لا الصومالي كومبيان دو بيي ديتروي ماشي لوان تيغراولا لي سوسيتي سيفيل دي بي ديموكراتيك اساكو زمرتر عاونت تيمور النظام ما كان زمرتر خدمت يظلي لهاد يليوني لهاد الهموميس افيك لو تيروريزم لي ماساكر دو ماس يليوني لهاد الهموميس ولا شويك زمان ذي عاون وايا والحاجة تيسنا تولامر ولا شكوى قبل ناقي au niveau international يتسموا les organisations de défense des droits de l'homme وزميرتر هذا غاعيون تساقي العقلية على خاطر on a discrédité le combat démocratique aux yeux de ces organisations. Le مثل الساقي toutes les organisations de défense des droits de l'homme d'Elzaïr très bien informées زران باللي خراجي قاعد يهدر نسيس من القبائل سي با tous les Kabyles qui sont responsables, fautifs, coupables معني قاعد يهدر نسيس مولسن ils font des alliances avec l'extrême droite française ce qui était inacceptable, insupportable aux yeux des associations de défense des droits de l'homme. Je fais en 2003 من خدم les Kabyles خدم une manifestation ديال باريس les articles sur Google, eh bien, j'étais à la direction du MRAP. J'ai pu convaincre le MRAP et même Mouloud Daounit de participer à cette manifestation. C'était la première manifestation à laquelle il avait participé. Il y a des articles, Nouvel Observateur sur Google, manifestation des Kabyles en 2003, des articles. C'est inconcevable. à une manifestation d'Algériens, des Kabyles de Paris, les associations de défense des droits de l'homme. يتسبسق الحالة تعر مليح في مستقرد تقول في الجزائر أما ديال ليبيا أما ديال تونيزي أما ديال المالي ماشي لوان تيغراولا لا فوس اوبوزيسيون الحكم l'instabilité au niveau national et international ذكر ذاكير إلا ان تخوازيام أكتور ذي حقيين لنا حقيين راه النقار راه التوالي معايا حقينا كيزران ديرنا كي نسعينا تزمرت باش اداوين اون فيريتابل ديموكراسي ذا شي خدمنا ينقلق خدمن تلوين الخير ذا شي دلاوي الخير اروحنا الحكومه مرات نخدم تصل باطل هدر ناس وتروحونا الحكومه سينا من كسي الحكومه باش نخدم ديموكراسي زرا نسعينا ريفدن هادشي قارن بزاف بزاف قيمت جتاق شويط يزرفان جتاق شويط لي دقوا وساعه مرة لحقات الجمعيه ولا يمث راكغيف درافان مثل نغا جورناليست يمث خدمنا ينميزبر ولا فوس اوبوزيسيون كي ونزمراد ناوي حاشا البعيده ثيمس غنقارناس قارنا سابر نوني دكويم وساعه سنه راه يسوفا وثنا قبيله راه تلاوين الخير وقارني لا سوسيتي سيفيل ورتاكوادوث عارضنا ذي الجناسير دي الغاشي ذايقي كلاقا تخدمني يعني صفراحا يحقينا قيلان وخدمنا يدي يزمر كانين اللي قنا تخدمنا الساقي على حسب لا سيتواسيون راه فوق الجزائر و في برا العقليه وتقراولا الساقي ماشي الوقت تقراولا ماشي لوان دون فيريتابل ديموكراسي لا معناه ومنع باللي غرزت بالك هذا يظل الوقت حاشا ما سيريا ان ايفينمون ماجور كان او نيفو انترناسيونال كيما ديروي
الحوايج العقليه باش تيلي تيقراو ولا اصحان ديال الجزائر الا الكفونه كي سون ليي ا لا غير دالجيري. اسما راه كفون لا غير دالجيري لا كتقيم سي ان ايفينمون هيستوريك يسالي يزوخ والجزائري لا معنى هاد كفون قرايون نكون دي حران الجزائر اتلتش وحدنا لو اف ال ناكي لا تنتردين نروح على الموزي l'armée même il a تبدل الاسم. l'armée de libération nationale c'est une institution historique لا قد تكشم الموزي أدقم l'armée algérienne il a قتيلي avec les devoirs et les droits comme toutes les armées du monde qui doit obéir à une classe politique élue par la société civile élue par le peuple. ان جنرال يلول 30 سنه 10 سنه بعد الاستقلال هذا يسمي مانيس l'armée de libération nationale. Qu'est-ce qu'il a libéré? Je suis désolé. Donc l'armée algérienne elle-même du point de vue symbolique il a قتبدل اسم. الجيل اللي يهدون هذا يخدم ثقرا ولا ينس الجيل اللي يهدون هذه حسن ماجد كان الحكومه مانعه لوبوزيسيون يدخل الحكومه يجي نظام اختصاصي ومن باللي زمرنا تخدمن يا دو زيليمون كي بيرميت يعني هاد السيرما ثم زورو تاكدو ذاك الجزائر يخدم ثقرا ولا مقرات يا روما يتزوخون السكراون سين دو 18 سيكل. الجزائر ظليت تخدم ثقرا ولا ينس الساعه الشيعه غير تسقداش الجناس مره هكذا ذاكي المحال يخدم ثقرا ولا كذا المحال هذا يقيم كي القرون باش هذا بيب الدل. الحاجه تي سنه الجزائريه تنفو يا الرزاره مرات نقارن مثلا فيك البوبل داغابي والكثره ديال البوبل داغابي سي لا فيكتيم مسكين اللي السعود دارن تستانكسرا في كسنا سامورتيس ارزان السعود لون ديزومانيزي كانت عايشين بلا الموسيقى بلا لا كولتور افايكي غنسا لو بوبل داغابي كان ديك لي سيتويان مرات دفغان ديال ربي سعوديت برا يبوف با سادابتي وزمن هذا عايشين غير تغربن. الجزائري مريفة غير برا ترفض يجدف يزوار يحرش غاس يقاق ذي مورتيس غاس هات ماشي ذا فنيان ويخدم ذي مورتيس خاطر يزرى الخدمة والسعر القيمة ذي مورتيس نعطي موسلي لا سيونس والسعر القيمة ذي مورتيس باسكو سي ان بروبليم دو غوفرنونس بمريفة غير برا يجدف يحرش الجزائري ناقيس برازكا البيبن امزرو ينسن البيبن ثمورث نسن الجيل كوازكا الساقي الواجب في لنا يمغارنا كامل كوني اما كنسينا ايتما قلا ذيك طاوشتا يا قبايلي اطاس كويد هاسينين الفلاني لا غيسفشال وذاك ذوي ورن السين مكانات الدود ثمثال قبل اتزرع ثمزان خزر ماشي جا وكال نكوني الساقي لا قنهكيا كال la société civile كوزكا الجيل كوزكا باش نخدم ثقرا ونسن امكان نهكيا كال الى قلنا اني لي اول الخير لا سوسيتي سيفيل كي وين وعان هذه عيون اما البروجي كولتوريل البروجي ايكونوميك اين كوين يخدم ثاقمات ذي ثذرين اين كورا ديارن هذيك استشرورين هذيك سوال تحريمي ذي ثذرين نغير العروش يغير الغاشيه زعما غادي ميم الى قنجي البوليتيك دو كوتي ماشي على خاطر بور ديبوليتيزي باش انو غادي زعما نغاونا نداسي هو سي بار اكسي دو ماتوريتي بوليتيك رانجي البوليتيك باش نسحلو لا سوسيتي سيفيل ادنا رتاق ما تدنا الخير اي كذا اثن توالي ميم ذا غيني اون اوروب المثل دي فرنسا الغاشي اللي سون ديزيسبيري دو لور كلاس بوليتيك دي زيروغارشي بوليتيك انا في دي موفمون التيرناتيف ايكولوجيك كي يساي دو ديفلوبي لا بي سيفيل développer l'esprit pacifique, le rachet des réseaux écologiques, des réseaux de distribution alternatifs sur le plan agricole. Au lieu de la grande distribution, c'est le mouvement écolobrique, le mouvement de Pierre Rabhi, d'origine algérienne. دايكين زمرات نخباو فنر بملة لي اسوسياسيون دي ثمورت وتبع ترى الكراه ولا قرن الموفمون ايدونتيتير سي ان موفمون ايديولوجيك اثنيك ريليجيو مريلي وغبل بوليتيك تجات بوليتيك غبل ديالي دائما يقول الحكومه الوكدود مي مرة ترى ان بروبليم بوليتيك سي ان بروبليم اثنيك اتكسر الحكومه تكسر غبل اتسرد كوتا ما كان ماشي تاذيك خدم الحاجه
أدار ولا دير الغاشي entre les citoyens. مرات un problème politique, c'est un problème religieux كيف أدخل الشيء غير الغاشي ماشي غير وجدود الحكومة alors que الأول ديال c'est un problème politique avant tout, c'est un problème de gouvernance avant tout, c'est un problème غير الحكومة ذي وجدود ماشي غير وزدايرين نظر. Le mouvement identitaire, il faut l'humaniser. Il faut le mener dans le respect des règles universelles, des règles démocratiques, plus que jamais, الشغر. الساقي حسبي ربي تستدر ما تسفهمها الشغر. زيك حاشا القبائل قدرنا في ليدونتيتي كي ذكرى ديال الماروك. الساقي avec ce combat ثمزغة مرة تعقيضا. تونس تخاضلات depuis 1987 pour des raisons personnelles. زيكا سنهدرها في تمازيغ بما كنهدرها في لي زيكستراتيريست. الساقي ديال ليبيا تعقضن دي مزيغ، دي تونس تعقضن دي مزيغ، دي الماروك دي زيك، دي الجزائر دي زيك. لي كابيل دوا فيديري سي موفمون باش هكا نخدم او نيفو تمازغة نفكر ليدونتيتي نفكر لا ديموكراسي تمورايا كي مرة. الساقي نزمر نصيوض avec ce combat fédératif, dans la Ligue arabe, il y aura une telle ça au-delà de sa défense du panarabisme qui est purement artificiel. Mais c'est qu'il y aura une telle ça, les puissances je suis convaincu que le Houkouma al-Zerbi ne sont pas à l'aise dans cette Ligue arabe. Il faut la comprendre, il faut être rationnel, il faut être juste. Le Houkouma al-Zerbi ne sont pas à la Ligue arabe. Mais en ce cas, le coin avec la lutte des peuples, collectivement de la Ligue arabe. D'ailleurs, la plateforme de la Soumam, la seule organisation internationale FIDAVAR, c'était au niveau de Mazra, au niveau de l'Afrique du Nord. L'Union au niveau de l'Afrique du Nord. On a des économies complémentaires, on a le même destin, on a la même histoire, on a une même identité ou une même culture, même s'il est toujours pluraliste. Toute identité est pluraliste. Or, dès là où on a un combat fédératif, القبيلة تنادي لانديبوندونس اما كان واحد سنين لاندي مزيغا او كذي تمازغا روح كتشون فهم ذا شو وزمير غافهم وزمير غير الشغل يعني يبغانا كاكي لانديبوندونس الوغ كو لو بوت الى او نيفو تمازغا يركل انا نخدم لو كومبا ايدونتيتير dans le cadre du combat démocratique et pour la défense des libertés fondamentales, des droits de l'homme, etc. فايقيد يعني كاين العباد راه يسقدشن وسان لا سوسيتي سيفيل الى قداول حلاون داول يسذكر داول يلهان امنو غاكي ادنا تنسرم تاعداوت امنو غاكي ادنا العرب اللي عداون نغدنا تمسلات تعرف تاعداوت كير ذاكيني مره امن يسوسو فنسيني تغالتد غروذ ماونا غفايقي كي الساقير الحريق للساقير تعاون غلو كان سواوال اثل الخير يحقينا يقتلاون الخير اما غا الحكومه اما غا لوبوزيسيون اما غا لا سوسيتي سيفيل يتعاونن الو كان سواوال باش كنا تجاسيرم باش كنا ضرونا باقي خنيم قرانا كنقر القبيله نتفربي يقو غير ايا ان شاء الله حاشا الخير ريلين غرزان